السلام عليكم. عندي unit 8 فرع B، صفحة 104. Read and complete، اقرأ ثم أكمل، the story، القصة، with the verb، مع أفعال، from the box، من الصندوق، below، أدناه أو من الأسفل. Use، واستخدم، the correct، صحح، form، الأشكال الصحيحة. هنا الصندوق هيانه الصندوق، خلينا ندور على الصندوق. هياته صندوق الكلمات هذه، نحوله، نحطه هنا بالفراغات، بس نسوي عليه تغيير. مثل عندنا saw يقول، run يركض، read يقرأ، see يرى، smile يبتسم، want يريد، start يبدأ، move يتحرك، feel يشعر، think يفكر، walk يمشي، get يحصل على، stop يتوقف، meet يلتقي، have يملك، begin يبدأ، jump يقفز، forget ينسى، do يعمل أو يفعل، eat يأكل. هذني كلهن مضارع، كل المضارع ما بيهن بنهاية ed ولا نغير الأحرف بيها، هي نفسها نفسها مضارع. بس هنا نحن نحولها إلى ماضي. شلون نحولها؟ شو نشوف حتى نحول؟ هسه نشوف. When عندما، جون opened فتح. طبعا open هي open، شنو ضايفين؟ ضايفين ed، هاي ال ed يعني ماضي. His eyes فتح عينه، this morning هذا الصباح. The sun الشمس، was بالماضي، was ماضي كان، shining مشرقة، brightly وساطعة. He شو نحط؟ Felt شعره، felt شعره. باعوا هيك الاملاء مالتها، felt، felt، felt شعره. هذا بالماضي، ليش؟ لان شفنا ed ماضي وشفنا was ماضي، فحولناها الى ماضي اللي هي شعره. هي شنو هي بالاصل؟ يشعر. وين يشعر؟ خلينا ندور عليها هنا. هي feel، feel يشعر بالمضارع، هنا felt شعره بالماضي. ماشي. Great شعور عظيم. He jumped قفز. شوفوا ماضي، حطينا ed ماضي، ed هي قفز. بالصندوق يقفز، وينها يقفز؟ وينها يقفز؟ Run some read meet stop again. هياتها jump، jump يقفز. إذا ضفنا ed يصير قفزة، jumped تصير jumped قفزة، هاي بالماضي. Out of the bed من على فراشه، and got لبس، got لبس، لبس أو يحصل على تصير هي شنو هي؟ هذا بالماضي. Got لبس أو يحصل على، the dress quickly، لبس الملابس بسرعة، quickly بسرعة. Then ثم، he had، have و had، have بالمضارع، had بالماضي. إذا شوف have الماضي مال had، ماشي، حط had هنا. بالسؤال مكتوبة have، have يملك، هنا had حولناه إلى ماضي had. Breakfast تناول الفطورة. After وبعد ذلك، that he said قال، goodbye to his wife لزوجته، قالها goodbye، and و walked مشى. حطينا ed ماضي، walked مشى ed، هنا walk مشى. وينها walk؟ هي walk يمشي بالمضارع، هنا walked مشى. نعم. Walked to the bus، لموقف الباص، stop. On the way، في الطريق، he smiled، ابتسم، ابتسم، هذا بالماضي حطينا ed. Smile هي يبتسم. At everybody، لكل شخص، he meets. Meet قابل بالماضي، المضارع مالته meet، meet. وين قابله؟ Meet هي meet. Meet يقابل بالمضارع، بالماضي met، هذا التحويل met. Goodbye، قابل وقال له goodbye. Good morning، قصدي صباح الخير. Lovely day، يوم جميل، يوم محبوب. He said، هو قال. Said، said بالماضي، said بالماضي، المضارع مالها شنو هو هنا؟ Say يقول، say يقول. Said الماضي مالتها. حفظوهن هاي الافعال، الماضي نحول الى مضارع والمضارع نحول الى ماضي. هذا تشوف بالفراغات على درجات عاليه، فهاي كلش مهمه. Suddenly، فجأة، in the shop windows، في شباك المحل، he saw. Saw رأى، saw رأى، هذا ماضي. شو المضارع مالته؟ المضارع مالته يرى، see. See يرى، هياته see يرى بالمضارع، الماضي نحوله إلى saw بالماضي. This advertisement، إعلان، شاف إعلان. A special offer، عرض خاص. Cheap trips to India. Cheap رخيص، trips رحلات إلى الهند. India الهند. I have always، أنا دائما، wanted، أردت. شوفوا ed بالماضي، ed الماضي، شو المضارع مالتها؟ أردت هي يريد بالمضارع. وينها يريد؟ هي want يريد، أحط لها هنا ed بالماضي تصير أردت. To go there، إلى هناك. John thought، فكر. Thought، thought يعني فكر. Thought فكر. هنا وين thought؟ اكو هنا thought. Think يفكر بالمضارع، think يفكر. شو الماضي مالتها؟ Thought. Thought، هاي تحفظون املاء حيل مهمة. Thought and و began. Began بدأ، هذا بالماضي. شو المضارع مالتها؟ Begin يبدأ، begin يبدأ بالمضارع، نحوله إلى ماضي، هذا الماضي، ماضي هو began بدأ. To dream يحلم، about elephant، يحلم ب elephant بالفيلة، and tigers بالنمور. He هو، forgot. Forgot نسى، هذا ماضي forgot. شو المضارع مالتها؟ ينسى، ينسى forget. Forget ينسى بالمضارع. شو الماضي مالتها؟ نحولها forgot. Forgot يعني نسي. All about، نسي عن الباص. When، عندما، he turned، استدار، round حول، the bus، حول الباص، was moving، هو يتحرك، was كان يتحرك، away بعيدا، from the stop، من موقف الباصات. He run. Run، run ركض بالماضي. شو المضارع مالته؟ Run يركض، run يركض، ran ركض، ماشي، حولناها. After بعدها، shouting صاح أو صرخ، but the drive، لكن السائق، did not. Did بعد did نحط بالماضي، does نحط، does نحط بالمضارع، لكن هاي did نحط ماضي. Did not stop، هو لم يتوقف. Oh dear، يعني هاي مال واحد حزين او تعجب، يعني مقهور على نفسه. Now، الآن، I'll be late for work، أنا سأكون متأخر. Late متأخر، for work، work عن العمل. John. John thought. Thought هذا فكر بالماضي. شو المضارع مالته؟ المضارع مالته think يفكر، think يفكر، هذا مضارع. هسه نحول إلى ماضي، thought، thought بالماضي. Sadly بحزن. Someday بعض الأيام. Begin تبدأ. Better أفضل. Than the finish وبعضها تنتهي، وبعضها تنتهي بحزن. يعني هو شاف الإعلان بأن هو يحلم يروح للهند يشوف الفيلة والنمور، وفجأة من التفكير نسى الباص، موقف الباص اللي يوديه للعمل، فراح عن الباص مكان بعيد، فراح اتأخر عن الدوام، فصار عنده حالتين، حالة فرح بيها وحالة حزن بيها. شكرا.